وتا الكمون زادوا فيه، حتى الكمون، كمون قسما بالله. دابا كنتلاقى المواطنين لحقاش هما ما كيتلاقاوهمش غير في الانتخابات، عاد كيوليو يمشيو ياكلوا شوية تاع السردين وياكلوا البصاره ويتصوروا مع الدراوش وياكلوا الشفنج. بالنسبة ل 1500 درهم لا كانوا كيقولوا بانها سابقه تاريخية وعمرها ما وقعات، وتبارك الله مخرجين للصحافة الماجوره وتا هي تطبل وكتغيط وراه تبارك الله وشنو بغاو وكاين اكثر من هذا الشيء. كنقولوا لهم لا كانت سابقه تاريخية الزيادة في الاجور، راه كذلك سابقه تاريخية في الزيادة في الاسعار في المواد الغذائية وبالمحروقات. ما يكذبوش علينا، راه المواد الغذائية كاملة زادت حتى ل 500%، كاين مواد غذائية اللي زادت 400%، كاين مواد غذائية اللي زادت 300%. وياك كتقولوا حنا كمونيين وكنتحكوا، وتا الكمون زادوا فيه، حتى الكمون، كمون قسما بالله. دابا كنتلاقى المواطنين لحقاش هما ما كيتلاقاوهمش غير في الانتخابات، عاد كيوليو يمشيو ياكلوا شوية تاع.